هن وعم انا وحاطين لي دواء على وجهي ومالوكس وما بعرف شو، فل الصليب الاحمر وتركنا لانه صار يكبوا مسيل للدموع على الصليب الاحمر. يعني حالة بشكل عن جد ما بعرف، يعني احنا بشر.